هلو يا بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم عندي فيديو تحفيزي، فيديو تنظيف السطح والمخزن. بعد ما سوينا بيت للدجاجات عندي السطح كلش تبهدل وتوسخ، فقلت خليني أسوي حملة تنظيف المخزن والسطح. فيديو حماسي، أتمنى إن شاء الله يعجبكم، واللي ما ضايف حسابي يضيف حسابي، وسووا لي قلب أحمر، ولا تنسون الصلاة على محمد وآل محمد بالتعليقات. تابعوا الفيديو للنهاية وإن شاء الله يعجبكم، وكثروا لي من الصلاة على محمد وآل محمد بالتعليقات. فيديو حماسي يفوتكم. مع السلامة. يقولون اكو فد طائر لعله عصفور، سها بها حكمة، يقول هذا كان أكثر الطيور مناجاة لله، يناجي دوم، هذا يناجي الله، وكانت الملائكة تأنس بمناجاته. يقول فجأة هذا انقطع، بطل لا يناجي ولا يغرد ولا يسولف ويا الله والملائكة فقدته. هسه يمكن هذا العصفور إنسان، خليها ببالك، بس هي بيها حكمة، بطل. فالملائكة استغربوا وسألوا الله عز وجل، قالوا له ربي هذا كان أكثر الطيور مناجاة، سكت فجأة، سكت، قام لا يعبدك لا يقرأ لك دعاء لا يناجيك، احنا كنا نأنس بزقزقته، هذا سكت. يقول الله عز وجل أو حاله بطريق آخر، قال له عبدي أنت كنت تناجيني بطلت. قال له إيه أنا زعلان، أنا بعد ما أدعيك ولا أناجيك ولا لدخل. قال له ليش؟ قال له هذا عشي أنا بنيته صار لي سنين، بين ليلة وضحاها تودي العاصفة تشيل العش، ليش؟ شو مسوى أنا؟ يقول الله عز وجل قال له أنا خربت لك. قال له ليش؟ بي غلط، سوي شيء مو زين. أشو أكثر الطيور أتعبد، أكثر الحيوانات أناجي، ليش هيك؟ قال له لقد جاءت أفعى وأنت نائم أرادت أن تلدغك تقتلك، فأنا وديت العاصفة حتى تخرب عشك حتى تطير أنت وهاي ما تقتلك. يقول فاستحى، قال يا رب اعذرني. مثل هذا العصفور كم موقف مار بيك؟ تصير عند الإنسان حاجة يريدها إلا هي، الله ما يسويها، يدري إذا صارت تخرب، تاليتها مو زينة. العبد لو يفهم السالفة كان سلم أمره لله، قال له بكيفك، أنا ببالي هاي السالفة، تريد تسويها سو، ما تريد تسويها بكيفك، أنت أعرف. فلعل الذي أبطأ عني شنو هو خير لي، ليش؟ لعلمك بعاقبة الأمور. فلم أر مولا كريما أصبر على عبد لئيم إنك تدعوني فأولي عنك. شوف الأئمة معالجي هاي النقطة، يقول له الإنسان يستعجل يريد إلا هاي، وأنا ما تعطيني هاي وكذا، الله يدري إذا أنطاه هذا يخرب عليه فيخليه. مرات الله بحكمته جل جلاله، أنت تدعي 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 تريد لك حاجة، الله ما ينطيها لك. الملائكة يقولوا له يا رب هسه هذا موت نفسه اقضيها، قالوا هذا بس اقضيها له بعد ما يدعيني. اي بعد ما يدعي خذاها خلاص دار وجهه وراح، بعد حتى صلاة الصبح ما يصليها، هسه يصلي صلاة الليل ويقرأ دعاء التوسل ويقرأ زيارة عاشوراء ويقرأ قرآن حتى تعطيها له حاجة، خليه يتعبد، خلوه مصلحته بيها، بس أعطيها ليخرب. أحيانا هذا حال العبد يريدها، والله عز وجل يدري اذا اعطاها الى هسه وخلونا هذا الملائكة واحنا نأنس بمناجاة، خلوه يتعبد. شوفوا حكمة الله لا تدرك ولا تفهم. مرات اكو انبياء بالتاريخ يقول يا رب ليش صارت هاي؟ شلون؟ لانه يعني تدبير الله لم يبق على ذي عقل عقل، ما خله. وهنا يا بنات وصلنا لنهاية الفيديو، أتمنى الفيديو عجبكم، لا تنسون تسوون قلب أحمر وتضيفون حسابي، ولا تنسون الصلاة على محمد وآل محمد بالتعليقات. شوفوا هنا قبل وبعد شلون كان السطح وهسه شلون صار، والحمد لله والشكر خلصنا. وهنا أنا حبيت أسويهم حشر مميز.